عند زميله قاموا بالاعتداء عليه، ضربوه وحاولوا باش يختطفوه، دخلوا عليه الممرات التونسية في أرضنا معناها وحاولوا باش يختطفوه. دخلوا الزملاء الكل وشدوا العصابات، الناس معناها مسلحة وفي حالات سكر، وشدوا منهم واحد اللي دخلوا الأرض وحاولوا باش يعتدوا على زميلهم اللي يجروه بالسيف من أرضهم، دخلوا وشدوا منهم واحد، جبناه عندنا. من بعد حاولنا ننسقوا مع المسؤولين نتاعهم، ما جانا حد باش نسلموا لهم السيد هذا ونحطوهم على بينه من الموضوع ونلموا الموضوع وفي إطار ضبط النفس وتحسين العلاقات. من بعد ما جاوبنا حتى واحد، بقينا نستنوا، صارت شوشرة أخرى مرة أخرى، بقي صارت مشكلة مع الديوانة. في الوقت هذاك نتاع الشوشرة في باب الخروج، هم استغلوا الفرصة وخطفوا زميل منا يخدم في باب الدخول، عاون استقبال يوزع في بطاقات السفر ويتفقد في الجوازات، حجزوه عندهم، فرضوا علينا باش نعملوا مبادلة معه، تبادلنا المحتجزين وتحل الإشكال، لكن المظاهر التسلح نتاعهم رجعت كما العادة، النظاميين الكل انسحبوا بحكم ما خلصوهمش، عملوا اعتصام المدة اللي فاتت، باقي ما خلصوهمش، ولوا انسحبوا ورجعوا لنفس.